بكده احنا خلصنا كل الديزاين تشويسز والبارامترز اللي احنا محتاجين نختارها للكونفوليوشن نيورال نتورك، وكمان فهمنا الاستراكشر بتاع النتورك دي من جوه، وليه كل بارت من الكونفوليوشن نيورال نتورك اركتكتشر ده بنحتاجه. وحتى الان كان الابلكيشن اللي بنتكلم عنه كمبيوتر فيجن، وده المين سكسسفول ابلكيشن بالنسبه للكونفوليوشن نيورال نتورك. ده مش معناه ان هم بس مستخدمين في الكمبيوتر فيجن او في الايمج، التاسكس اللي فيها ايمجز، بس هم موست بوبولار في الاريا دي. في الاريا بتاعت الكمبيوتر فيجن في حاجه اسمها بري تريند نتوركس. احنا دايما واحنا بنديزاين الكونفوليوشن نيورال نتورك بيبقى عندنا ديسيجن في الاول، هو ميك اور باي. يعني هل احنا هنبني النتورك دي من الاول وهنعمل لها تريننج من الاول اللي احنا بنسميه تريننج فروم سكراتش، ولا هنستخدم حاجه موجوده وده اللي بنسميها بري ترين نتوركس وهنبني عليها، ويا اما نستخدمها زي ما هي او ان احنا نحسن فيها بيزد على الداتا بتاعتنا، وده اللي احنا بنسميه فاين تيونينج. البري ترين نتوركس ظهرت في سنه 2012 لما نتورك ظهرت من جامعه تورونتو اسمها أليكس نت، على اسم الشخص اللي ديزاين النتورك دي. كانت النتورك دي كانت فيري ديب نتورك مكونه من عدد من لايرز كبير جدا، فولي كونكتد وكونفوليوشن لايرز، وكان الهدف منها انها تحل very complicated task اللي هي الايمج نت تاسك. التاسك دي اتكلمنا عليها قبل كده، هي عباره عن 1,200,000 صوره ومتقسمين تريننج وتستنج، والهدف في الاخر انه نعمل حاجتين في كل صوره. اولا اوبجكت ديتكشن، يعني نحط الباوندنج بوكس حوالين الاوبجكتس اللي في الصوره. ثانيا كلاسيفيكيشن للاوبجكت اللي في الصوره ده. فمثلا هنلاقي صوره زي دي، فهنلاقي ايه؟ انه انا محتاج اطلع باوندنج بوكس على البيرد، وكمان باوندنج بوكس جواه على الفروج اللي ماسكه البيرد ده. صوره تانية هنلاقي ان انا محتاج اطلع تو باوندنج بوكسز الخضر دول على التشيرز اللي في الصوره، وباوندنج بوكسز على البيرسون البنت الصغيره والايه الدوج اللي في الصوره، وهكذا. فنلاقي انه التاسك فيري تشالنجينج وصعبه جدا. هاويفر ان النتورك دي كانت قادره تحلها ببريسيجن عاليه جدا او باكيرسي عاليه جدا. كان الاكيرسي المعروفه للتاسك دي لغايه سنه 2012، وممكن نقول من قبلها بعشرات السنين، كانت هي 25% ايرور. يعني الالجوريثم هو ما كانش نيورال نتوركس، الالجوريثم بتغلط بنسبه 25%. أليكس نت قدرت تحل البروبلم دي بايرور جاست 5%. ومن ساعتها ابتدى الايرور ده كمان يقل ويقل مع كل سنه بتحصل فيه المسابقه دي، ومع كل مره حد بيديزاين نتورك اقوى في على التاسك دي. طبعا دوت مش بس باستخدام convolutional neural networks. زي ما قلنا الكونفوليوشن اوبريشن مكلفه جدا باي اتسيلف، مش هنقدر ان احنا مش هتحل البروبلم، لازم يبقى معاها سترونج هاردوير علشان يقدر ان هو يهندل الداتا الكتير دي. الهاردوير في الحاله دي هو الجرافيكس بروسيسنج يونتس او الجي بي يوز. فاول بري ترين نتوركس ممكن نستخدمها اوف ذا شيلف هي أليكس نت. ممكن يعني ممكن ناخد أليكس نت زي ما هي او الويتس بتاعت أليكس نت، ولو عندنا داتا تانية غير ايمج نت اللي هي تريند عليها ممكن نعمل حاجه اسمها فاين تيونينج. يعني نبتدي الويتس بتاعه النتورك باستخدام الارقام اللي طلعت من أليكس نت، ونبتدي نعمل تريننج عليها من تاني، ونابديت الويتس دي اكوردنج للداتا بتاعتنا. الفرق ما بين ده وما بين لو كنا هنبني النتورك من الاول، اولا كنا هنختار الاركتكتشر بنفسنا، بينما هنا الاركتكتشر از جيفن. ثانيا الويتس كنا هنبتديها راندوملي راندوم نمبرز، بينما هنا كنا هنبتديها من الويتس اللي بتحل بروبلم صعبه زي ايمج نت. طبعا البرفورمانس بيبقى احسن كتير جدا لو ابتدينا من بري ترين نتوركس، بس التشويس هنا بيبقى سبجكت تو هل في اصلا نتورك موجوده ولا لا. في الكمبيوتر فيجن فورtunately بقى في دلوقتي نتوركس بتحل البروبلمز بتاعت الكمبيوتر فيجن زي الاوبجكت ديتكشن، الكلاسيفيكيشن،
even object tracking بقى في نتوركس موجوده بتعمل الحاجات دي. اكزامبلز للنتوركس دي في جوجل نت، في لونت، في جي جي دي انذر نتورك من جوجل، ريز نت، سيجنت وغيرهم حاجات كتير جدا. اكزامبل لنتوركس زي سيجنت. سيجنت هنا هي نتورك من جامعه كامبريدج بتعمل سيجمنتيشن او سيمانتك سيجمنتيشن للانبوت سيد. سيمانتك سيجمنتيشن معناها ان احنا عايزين لكل بيكسل في الانبوت ان احنا نعمل كلاسيفيكيشن للكلاس بتاع البيكسل دي، هل هو مثلا كار، رود، تريز، سكاي، بيدستريانز، حسب الكلاسز اللي احنا بنديسايد عليه. هنا بيبقى الاوتبوت ايمج او الاوتبوت بتاع النتورك لازم يبقى السايز بتاعه هو نفس السايز بتاع الانبوت، لان احنا بنكلاسيفاي بيكسل باي بيكسل، فبالتالي لازم يبقى عندنا عدد الاوتبوتس هو عدد البيكسلز اللي في الانبوت ايمج. فلو احنا بنعمل semantic segmentation we can use signet off the shelf زي ما هي موجوده. ولو عندنا داتا مختلفه، يعني فور اكزامبل لو هي ترند مثلا على طريق معين، احنا ممكن او على سيتي معينه، واحنا عندنا صور تانية من another city او for another task، فاحنا بنبتدي بنفس الويتس بتاعت سيجنت ونعمل تريننج او فاين تيوننج على الداتا بتاعتنا، بس بنبتدي من الويتس بتاعت سيجنت، وبالتالي بيبقى البرفورمانس احسن بكتير.